السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله دائما تكونوا مزيانين. فيديو جديد، نهار جديد، نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى الحبيب يا رب العالمين. فيديو جديد، نهار جديد، نتوما معنا البنات اللي خطيكم علينا. نتمنىكم ان شاء الله دائما المشاهدين ديالنا تكونوا مزيانين. كما شفتوا البنات، ممكن كنصاوب شي طاجين كنقاد فيه. هاد الطاجين البنات طاجين مقفول، تنقولوا ليه الطاجين المقفول. نتوما معنا البنات كما شفتوا درت بصله في الطاجينيه الاولى، ديت شوية ديال اللحم وفوق منه القزبر والمعدنوس. وعندنا لقامه البنات، لقامه ما عنديش لقامه البنات، ماشي ما كايناش، ما درتهاش. هذيك البنات القزبر مطحون وشوية ديال البزار وشوية ديال المروزيه صافي البنات، والثومه، الثومه صاينه، هادشي اللي فيه. بغيت نغيرو شوية هاد الشيء، كنغير شوية. شفتوني مرة مرة في القناة ديالي كنغير من الاقامة. هاد الطاجين هذا البنات ديال المقفول كدير فيه البصله والمطيشه والزبيب صافي كما عارفين، والعطريه كنديرو فيه القزبر كارم حبوب مطحون وشوية ديال المروزيه وشوية ديال البزار صافي وشوية الزيت والملح كما شفتوا. وضروري كنديروا نص كاس ديال الماء باش نقليو البنات، باش ما ديك العطريه ما تحرقش، ما ديروا لا تحميره لا خرقوم لا سكينجبير لا والو البنات، حتى حاجة ما ديروها. شوية ديال القزبر مطحون كما شفتوا وشوية ديال المروزيه والبزار والثومه صاينه، 5 دروس ديال الثومه صاينه البنات، وشوية القزبر ماشي المعدنوس، القزبر باش كيعطي البنه. اللي يخطيكم علينا وانتم معنا نشاركوا معكم، راه كلشي تبارك الله كيعرف يطيب كلشي. نشارك معكم الطاجين المقفول ديالي انا وصافي كفكرة وصافي في البنات، هادشي اللي كاين. اللي يخطيكم علينا. درت البنات كيتقلع، درت نقي مطيشه نقطع دواور هي والبصله، وانتم معنا اللي يخطيكم علينا البنات، هادشي اللي كاين. ايوا اللي يخطيكم علينا خوتنا المصريين والجزائريين ديما خاوه خاوه، والتونسيين التوانسة. ايوا هادشي اللي كاين. اللي يخطيكم علينا يا سيدي ربي، وما نساوش ديك الدعيوه اللي مريض الله يشافيه يا سيدي ربي، والله يرحم جميع امتي محمد، واللي ناوي شيني الله يجعل ربي ويكمل ليه فيها. الطاجين ديالنا البنات المقفول هو هذا، راه غادي نقفلو البنات، غادي نغطيه بالكاغ ديال الزبدة، غادي نغطيه مزيان، غادي نحط عليه الغلاق. شفتوا الزبيب البنات راني غسلته بالماء سخون، وكما شفتوا هو هذا الطاجين المقفول هو هذا الملح. ما درتوش على الفاخر، درتو على البوطه، ولكن درت البوطه نقصت على حدها بحال اللي طايب على الفاخر البنات. البوطه نقصت على حدها نيت ساعة، نقول لكم الوقت دار ليا ساعة وطاب ليا. على ما يوجدنا البنات العشاء ديالنا الطاجين، كما عارفين ندوزو نحيدو شوية الروينه، نشطبو ونغسلو المويعنات، نحيدو ونشربنا فيهم اتاي. وهادشي اللي كاين. معنا واحد الضيفه كاينه معنا بنت عمتي. ايوا هادشي اللي كاين، ضروري من الضياف، ضروري من الناس، ضروري. ايوا اللي خطاكم علينا البنات، هادشي اللي كاين. هاد الطاجين المقفول البنات راه كيجي زوين، كيجي لذيذ بزاف البنات، كيجي زوين كاع. ماشي وما ديروش فيه العطريه البنات، اللي صاوباتو فيكم ما ديرش فيه العطريه، من احسن ما ديرش سكينجبير وداك الخرقوم ولا التحميره ولا دير فيه حتى حاجة، لا قرفه لا والو البنات. راه ملي غادي يطيب غادي ندير فيه شوية السنيده من الفوق صافي، ما نديرش القرفه نهائيا، ما نخرجش على ديك الاقامة، ما نخرجش لا ما نفوتهاش، ما غاديش ندير لا قرفه لا والو، شوية ديال السنيده من الفوق صافي باش كتعسل ديك المطيشه والبصله والزبيب. ايوا بنت عمتي راه جالسة تما فوق السداري في المريح. ايوا راه داويه انا وياها، هادشي اللي كاين. اللي خطيكم علينا البنات. ندوزو نطرفو شوية على ما يطيب العشاء، جات ونساتنا، وهادشي اللي كاين. نطرفو داكشي اللي جبنا من الحانوت، نطرفو ونحيدوه صافي. هادشي اللي كاين. العشاء والعشاء خفيف، ماشي ما كاين فيش الخضرة، ما فيش خضرة. ايوا عشانا خفيف، قلت راه نشاركو مع المشاهدين ديالنا صافي البنات. هادشي اللي كاين. نتمنىكم تقبلوا علينا وعلى القناة ديالي، اللي عجبتها القناة ديالي تشترك معنا فيها، فضلا منكم ماشي امر. اللي عجبتها القناة ديالي تشترك فيها معنا فيها ودير لنا لايك، كاين ما يتعطى، كاين بزاف، وهادشي اللي كاين. ماشي كنوريكم ولا شي حاجه، مجرد فكرة نشارك معكم داكشي اللي كنعرف انا وصافي. هادشي اللي كاين البنات، الله يخطيكم علينا. ايوا هادشي اللي كاين، ضروري من الروينه، ضروري من التشطاب، ضروري. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله. البنات نجمعوا شوية، البارح ما لحت والو، البارح ما درت لا فيديو لا والو، كنت عيانه شوية. ايوا قلت راه اليوم راه نلوح الفيديو صافي، هادشي اللي كاين. اختكم مرأة في البادية، راه سايرة تشقى، سايرة تشقى، راه سايرة تطرف. انا غادي نشطب دابا، ما ندوز واحد الشطيبه خفيفة وانتوما معنا البنات، على ما يوجدنا العشاء ديالنا انتوما معانا. ايوا هادشي اللي كاين، داويه مع بنت عمتي، داويه معاها، راه جالسة لهي شاداني داويه انا وياها. ايوا الله يرحمنا، الله يجعل سيدي ربي ويرحمنا. الوقت بغات الشتا وبغات الخيرات، يا سيدي ربي ترحمنا، ونتمنوا سيدي ربي يرحمنا وعطانا على قد نفع، يعطينا شي شتيوه زوينة على قد نفع البنات. هادشي اللي كاين، كاين ناموس، كاين خاص الشتا طيح ان شاء الله يا ربي، ويسهل علينا سيدي ربي ويسهل على جميع امه محمد. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الله يخطيكم علينا. ضروري من العشاء يكون يطيب، الغدا يكون يطيب ولا العشاء، ضروري الواحد يشقى على ما يوجد، ضروري. ها هو البنات شتو كيجي معسل، كيجي زوين، راه يلاه طاب نص طيبة، باقي ما طابش. ها هو بدا كيطيب دابا البنات، هنا بدا كيشرب، كيجي زوين. شو سبحان الله، داك القزبر وديك المغروزيه تلقوا بحال اللي داير الخرقوم، تلقوا اللون ديالهم الطبيعي تلقوه. هو العشاء ديالنا البنات هو هذا، ونشاركوا معكم العشاء ديالنا كفكرة. وراه يجي حتى بالدجاج البنات، يجي بالدجاج ولا اللحم اللي كان يجي به، كيجي زوين البنات، كيجي زوين بزاف بالقزبر وشوية المروزيه، كيجي زوين بزاف البنات. ايوا البنات انا راه ولدي ما كياكلش لا بصله لا والو، درت ليه واحد خيلوطه في واحد الكاسرونه. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو عشانا، ولا يخطيكم علينا يا سيدي ربي.